ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ واهلا بيكم في حلقة جديدة من ماس سينجز. كتير لما بيقابلنا مشاكل في الرياضيات بنحاول نستخدم حلول واقعية او نمشي ورا قوانين حافظينها وخلاص، حتى لو القوانين دي كانت هتوقفك عند حتة او هتقولك مش هتقدر تكمل عن كده. بس انا شايف ان مع الحلول الواقعية دي لازم يبقى عندنا شوية خيال، ويمكن بس لو حاولنا نبدع ونتخيل شوية نلاقي مشاكل كتيرة اتحلت. وبسبب شخص واحد بس وقفت قدامه مشكلة واستخدم خياله لحلها، قدر يفتح لنا عالم كبير وجديد من الارقام، عالم من الخيال. خليني في الاول اقول لك ان لحد فتره معينه كانت الارقام في الرياضيات منقسمه للارقام الحقيقيه فقط او الريال نمبرز، وكانت الارقام الحقيقيه بتنقسم لارقام راشونال وارقام ايراشونال، وعلى اساس الارقام دي كنا بنقدر نعمل عليها عمليات حسابيه كتيره ونقدر نحل بيها معادلات. فمثلا لو اديتك المعادله من الدرجه الاولى x ناقص 2 بتساوي 0، وسألتك الاكس بكام، طبيعي هتقول لي الاكس ب2. وبعدها علينا المعادلة من الدرجة التانية، حاجة زي مثلا x باور 2 ماينس 4 بتساوي 0. ولو سألتك هنا الاكس بكام، كنت تقعد تقول لي الاكس يا اما بسالب 2 او ب2. خلينا دلوقتي مركزين مع المعادلات من الدرجة التانية ونجرب نحل المعادلة x باور 2 زائد 1 بتساوي 0. يعني x باور 2 بتساوي سالب 1. فدلوقتي السؤال اللي بيواجهنا، ايه الرقم اللي لو ضربته في نفسه يديك رقم بالسالب؟ ولكن الكلام ده للأسف مستحيل في الأرقام الحقيقية، لأن القاعدة بتقول إن أي رقم مضروب في نفسه لازم يديك قيمة موجبة، وبالتالي بنقول على الإكس دي إن هي مش تبع الأرقام الحقيقية. ومنها جت قاعدة إن مفيش حاجة اسمها جذر رقم سالب، والقاعدة دي فضلت مسيطرة على تفكيرنا لحد ما جه القرن السادس عشر عالم شهير اسمه جيرولامو كاردانو، واللي اهتم بدراسة المعادلة x سكوير زائد 1 بتساوي 0. ولكنه بصراحة متحمسش الموضوع قوي زي ما اتحمس له عالم الشهير اويلر في القرن الثامن عشر. اويلر جه وقال هي مش الاكس سكوير بتساوي سالب 1؟ قالوا له اه. يعني الاكس بتساوي جذر سالب 1؟ قال لهم خلاص انا هبتكر قيمة جديدة للجذر سالب 1 ده وهسميها اي، اللي هي الايماجينري نمبر. بس الناس علقت عليه وقالت له انت برضو استفدت ايه يعني لما خليت لي الجذر سالب 1 قيمة وسميتها اي؟ بس خليني اقول لك بقى يا صديقي ان اختراع اويلر للاعداد التخيلية فتح لنا عالم كبير قوي من الارقام لسه لحد دلوقتي بنستكشفه، وخلق لنا نوع جديد من الاعداد وهي الاعداد المركبة او الكومبلكس نمبرز. واتسمت مركبة لان هي بتتكون من عدد حقيقي وعدد تخيلي. والعالم ده بالذات من الارقام بيسبب لاي حد جديد بيتعلمه غموض وعدم وضوح، وده يخليك تسأل نفسك ايه هي فوائد الكومبلكس نمبرز؟ هل هي ليها فايدة اساسا؟ لا، دي ليها فوائد كتير قوي. عندك مثلا في الفيزياء مهندسين الكهرباء بيتعاملوا مع الكومبلكس نمبرز كتير جدا، خصوصا لما يتعاملوا مع حاجة زي التيار المتردد او الاي سي كارنت. ده غير البرامج اللي على الموبايل والكمبيوتر اللي بيبقى فيها محلل للموجات الصوتية او السبيكترم انالايزر، اللي مهندسين الصوت بيستخدموا فيها الكومبلكس نمبرز بشكل كبير جدا علشان يكتبوا قواعد بيانات البرامج دي. ونيجي لحاجة تانية وهي ميكانيكا الكم او الكوانتم ميكانيكس، اللي تقريبا اغلبية قوانينها بتحتوي على الاي دي. وطبعا وجودها في حاجة زي نظرية الكم يكفي يقول لنا قد ايه الاي دي حاجة مهمة جدا، لانها النظرية اللي بتهدف تعرفنا مين احنا وايه هي طبيعة الكون اللي احنا عايشين فيه. فتخيل لو اويلر ما كانش اخترع لنا الاي دي، كان عالم الرياضيات والدنيا هيبقوا عاملين ازاي دلوقتي؟ طبعا مش هوصيكوا على اللايك والشير والسبسكرايب والحاجات دي بقى انتوا عارفين. وشكرا.